برافو عليك وكمل كيما راك وانت هايل. يلا. وقلال اللي كيما انت، ربي يكثر من مثالك. الله يحفظك الزين، بسلامه. هلا، bye bye. bye bye. فهمتيني؟ تعيش وانت ما خايفش من اصلا. انا تعيش في بلاد ما غتضمنش لك حقوقك وما غتضمنش لك تطبيبك وداك الشيء، بحال اصلا هذه c'est une crise d'angoisse تلقائيه، انك تعيش في بلاد وعارف بانك غدا لا مرضتي ولا لا طرا لك شي حاجة لا قدر الله راه غادي تتلاوح، ولا ان غدا ولا شي حاجة لا تحقرتي ولا لا شي واحد خدا لك حقك، راه c'est chaud، c'est trop dur. مقاوده، والله الا مقاوده. هذه بحد ذاتها راه une crise، هذه بحد ذاتها راه تقدر دير لك اكتئاب. نعم، تفضلي. السلام عليكم خويا. مساء الخير. مساء الخير. بغيت نقول نحكي لك، المهم نقول لك المشكل ديالي باختصار باش نخلي الناس اخرين يطلعوا. غير عندي مشكل انايا في الخدمه، انا خدامه في واحد البلاصه، انا عايشه في ايطاليا، d'accord، خدامه مع الطاليانيين. المشكلة فيهم هاد الناس اللي خدامه معاهم فيهم العنصريه. تنبغي نتخالط معاهم، نجلس نتغدى معاهم مثلا، نهضروا كلشي، mais دائما عازليني، ما انت مغربية انت. ما فهمتش علاش، واش يمكن انا اللي شخصيتي ضعيفة ولا ال caractère ديالي ولا حاولت. شوفي، العنصريه. شنو؟ دابا حتى العنصريه، نتوما راه ما فهمتوش هاد العنصريه راه مرض داير بحال التنمر. راه ماشي انا اللي ضحيه، راه داك اللي عنصري اللي ضحيه، لحقاش هو اللي دايرني في راسو، حاط بلاصه، فهمتيني، وداير كهز همي يعني. راه هو اللي مريض بيا، ماشي انا اللي مريضه به. ولا درتي راسك عرضه للعنصرية راه كيتعنصروا عليك. انا فاش كنخدم كيونس، انا اللي كنخليهم هما يتمناو غير يهضروا معايا. عرفتي الشي كي تقول هابط من القمر، كيتحب لهم ولد السفير. عرفتي كي كندير انا هاكا، ما كنشوف كاع حتى بنادم مزيان. Qu'est-ce qu'il y a؟ Y a rien؟ Y a problème؟ هضر معايا عاد تعرفني. ما حدك ما كتعرفنيش نرسم الصورة اللي بغيت. وفي الخدمة كما كنقول لكم خليو البروتوكول. انت الا حقاش طاليانيين انت مغربيه، كتجي حانيه كتافك دايرة بحال شي طرد كوكا، وكتجي هاي parla ciao ciao، داك التقحبين وكسكسو، وتجيبي لهم الكاطو وتحلوها عليهم، وكيسحب راسهم شي حاجه. هو بوحزيق خانس في دارهم، ما كيغسل حتى سروالو، وهي كتلقى ديال ما عندها ثلاجه صحيحه، وتا هي تلعبها عليك شي حاجه. علاش انت طالياني؟ سيري تقاودي، واخا تكوني ديال امك هابطة من القمر. انا اللي فيا العنصرية كاع ما تسنى العنصرية تجي من عندك. انا هكاك، ولكن تجي تعنصر عليا نتعنصر على ماين امك. ما كاين حتى شي واحد. كيما قلت لك، الا خلقتي الفرق في راسك، نحن لا نقارن باحد، وان احدهم وضع نفسه في مقارنة فلا يجب ان لا ينزعج من التصنيف. حنا مثلا ما بحال حتى شي واحد، وحتى شي واحد ما احسن من حتى شي واحد. باش نعطيك فكرة شنو هو، انا ماشي احسن منك وانت ماشي احسن مني، ولكن كاينه واحد الحاجة تقدر تكون عندك الافضلية عليا لكن الفضل عليا. بحال دابا هذا اللي صاوب هذا النضاضر ماشي احسن مني، ولكن هو له الفضل علي، افضل مني، له افضلية عليا. ولكن حتى شي واحد ما احسن من شي واحد، كيف ما كان نوعه، واخا يكون كيف ما بغى يكون. فوقاش كيولي الفضل عليك؟ فاش كنستخدم شي حاجة انت درتيها. اما راه كل واحد مبدع في بلاصتو، كل واحد top فين هو كاين، فهمتيني؟ عزها تعزك، عزها تعزك. والجواب على قد السؤال، الجواب على قد السؤال. وما تحطيش راسك في مواقف محرجه، وما تبقايش تسولي شي اسئلة الاغبياء، وما تبقايش تحطوا راسكم في مواقف الاغبياء باش الناس ما يستقلوش منكم. راه بعض المرات بلا ما تحسوا تقدر تكون ظرافه منكم ولا طبيعة فيكم ولا عقلية عندكم، كديروا شي gestes نتوما موالفينهم في داركم عاديين، ولكن في المجال العمل كيبانوا على اساس انهم بحال شي تبوهيل، ولا بحال كتمشي تدخل الخدمة وتبقى تهضر لهم على التقاليد ديالك، oh nous le Maroc، oh nous les religions، oh nous le prophète، oh nous صلى الله عليه وسلم، وتبدا تدخل وتخرج في الهضره. هذه راه خدمه، هذه ماشي congrès، هذه راه ماشي قصر المؤتمرات. كتجيبوا داك ال paquetage ديالكم في رمضان يسيقوا لكم الخبار، في عيد الكبير يسيقوا لكم الخبار، في عيد الصغير يسيقوا لكم الخبار، bla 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 bla، بحال كيقول لكم نتوما السفراء، دخلوا سوق كركم وسيروا خدموا خدمتكم ودخلوا لداركم. ولا عندكم شي bla bla قولوها لولادكم. ما كتهضروا حتى مع ولادكم وتمشيو تهضروا مع الاخرين. Nous le Maroc، nous les religions، nous la الله، toi les paradis، toi les rentrer les paradis، وسيروا تقودوا، سيروا تقودوا. تفضلي. السلام خويا يوسف، لاباس عليك؟ مساء الخير، تفضلي. خويا عندي واحد bueno عندي واحد السؤال وفي نفس الوقت بغيتك تعطيني واحد النصيحة. Bueno، انا كنت قبل كنت تعرفت على واحد الانسان اللي. طولت معاه شوية في la relation ديالي معاه. كانوا بزاف الصراعات ديالي، يعني تعرضت ليهم تمايا. نقول لك يعني le résultat كانت la relation toxique بزاف. الصراعات اختي، مالك مجوجه السلطان سليمان؟ ما فهمت. ايوا خويا، شنو صراعات. نقول لك دابا؟ نعم، المشكلة صراع. ديال، لا، دابا نقول لك دابا المشكلة ديالنا، حنا عندنا واحد الثقافه، واحد la culture طبعات لينا في الدماغ ديالنا، فهمتي؟ يعني المراة وانتوما؟ كتبقى كتحمل شي شويه، كتقول لا، الشوهه، الناس ما يهضروش فيا، خاصني هذيك غير مالين خاصني داركم نسكت. اختي، راه ماشي هذيك هما اللي لا، داركم. حتى المجتمع. مالين داركم هما اللي كثر، مالين داركم اللي كيربطوك بالمجتمع، هما مالين داركم اللي كتصنتوا المجتمع باش كيأثروا على امك، وامك كتأثر عليك. هو عرفتي؟ ما كاينش اللي عاطي المجتمع سلطة قد الوالدين. الوالدين عاطين ودن للمجتمع ودن ليكم. عندك الناس غيقولوا الناس، والديكم هما السبب. دابا فين هو المشكل؟ الوالدين دابا توفاو، الله يرحمهم جميعا. نيتي. امين. ودابا مشكلة انني تعرفت على واحد الانسان وعندي واحد التخوف كبير، فهمتي؟ عندي واحد التخوف كبير انه يكون يعني كان بحال هكا، كنقولوا كنجمع شله، كنقول عندك كيصدق لي بحال هكا، وليت كنتخوف يعني. علاش؟ حتى من شي حوايج الا علاش؟ كانوا، حتى الا علاش؟ كيوقعوا لي شي حوايج زوينين كنخاف منهم، كنقول علاش يقدر كتقلبوا؟ بنادم. علاش بلاصة التحمس كتحطوا التخوف؟ علاش عندكم هاد ما عرفتش علاش، راه عقده هذه، ما عرفتش كيفاش قال بنادم لك شحال يتخلص من منها. واحد اللي كابر في الخوف كيسحب له الطمأنينة فخ. فاش كتكون الجو زوين كتبقاي ديري، تقول اه y a quelque chose qui cloche، ما كتكونيش مرتاحة لحقاش انت مولفه في واحد الجو ديال الخلعة وداك الشيء. شوفي، ما تستبقيش الاحداث، عيشي الحدث كما هو، خلي الايام دير وقتها، خلي الايام داكشي اللي كنحاول ندير. خلي المواقف هي اللي تبين لك الاشخاص. ما ديري حتى شي حكم مسبق. كما انت ما تبغيتيش الناس يحكموا عليك، حتى انت ما تحكميش على الناس. ما ديروش احكام جاهزة على الناس لحقاش طرات لك واحد التجربة تولي تفرضيها على الناس كلهم. non، الناس ما كتشابهش. كلامك معقول. مولينكس، مساء النور عليك. مساء النور، هي هبطات وانا باقي. كيف نسينا؟ لاباس؟ بخير؟ الحمد لله، وانتينا؟ ربي يخليك مرضي. المهم أنا عندي تحية وعندي سؤال وعندي مشكل. أولا تحية، تحية الغزلان وسناء. والمشكل ديالي هو بنتي عندها المشكل. تحياتي، تفضلي نيشان. المهم عندي بنتي عندها 4 شهور. ما كتصبرش. واسمعني دابا، سكوت. عندي بنتي عندها 4 شهور، ما كتبغيش تنعس لي في الليل، ما عرفتش شنو نعمل معاها. كنصبح كنبقى كنبات سهرانة معاها في الصباح تينا ام تينا 24 عندها بابا، كتبكي بغات با اللي ما لقيتيش حتى انتيا. ويلي، قالت لك عندي بنت عندها هضرتك، قالت بنتي كتبكي. سير اختي قلبي لها على با. بنت عندها 4 شهور، c'est normal اختي تبكي. اش بغيتيها دير؟ بغيتيها تنوض تسكر؟ بغيتيها تنوض تضرب الكمانجه؟ 4 شهور كيعرفوا يديروا؟ كيخراو، كيبولوا، كيبكيو. بنت عندها 4 شهور كتبكي، واش هذا مشكل؟ تفضلي. ça va؟ مساء الخير كنزي، تفضلي. لاباس عليك؟ اش انت كيفاش تزايري؟ وانت سوق طابون امك. الله ينعل لي ما يحشم يا الكلب. الكلبة هي امك يا بنت القحبه. انا نفرشهم لدير امك خنزي. انا نحط لدير امك ال service هذا راه كنعرفها. هاد زرقت الايام، زرقت لها، زرقت الفلاق، وجاها بحال شي كيلو تاع الكبده مشوي في سيدي قاسم، وجهها زرق. عطية القحبه يما، نوري دير امك جزائري كي داير. بزاف على امك. الو، السلام عليكم، كي داير؟ ça va؟ ça va. مساء الخير وفاء، تفضلي. انا عندي واحد المشكل، كنخاف بالطيارة وخاصني نسافر هاد السيمانة هادي ان شاء الله. شدي الكار. اه بردي، كنت نني الكار، ديما نمشي غير في اللوطو المغرب. ايوا شربي واحد الكينه، شربي واحد الكينه د النعاس، ضربها بنعسه، ما تفيقي حتى لتما. راه عطا الله الكينات، شربي ترامادول باش تطلعي مبوقه، تبوقي لو في الطياره. كتخافوا من الطياره؟ اختي انا ما كنخاف من التقلبه. واحد المرة مشيت مع مرت خويا والطياره كتزعزع وانا كنضحك، قالت لي tu rigoles؟ قلت لها بغيتيني نبكي يا بنت القحبه؟ الطيارة بدات كتمشي وتجي والناس بداو كيشهدوا وانا بقيت كنموت بالضحك. قلت لهم كاع هذا زهر عندي الموت في الطياره. اجي وموتي في الطياره، تفرقع بك في السماء، والله حتى تباني في جميع الاذاعات. فين وفين عاد كتجيك شي تفرقعي في السماء. كاع هذا زهر عندك انت تموتي في السماء، يحصل لك الشرف تموتي في طياره. الناس ماتوا في طياره، يا ربي يا ربي لما تموتي في شي كار تاع الغزالة ولا تاع الشقاري. السلام يونس. تموتي في شي نقل مزدوج، اللهم موتي في طيارة نيت. تفضلي. اختي اللهم الموتة في الطيارة، اويلي العز، الموتة تاع الطيارة، ما يلقاو فيك، ما يلقاو فيك حتى يد باش ما يدفنوك، ما ياكلوا عليك عشا، تهناي، يبقاو يجيو يحيدوا عليك الشطب. تفضلوا، اربعة الله. ايوا دابا، ايوا خصنا نهضروا وحده بوحده، كيفاش غنهضروا؟ تفضلي نسمه، نسمه تفضلي. كي داير؟ لاباس عليك؟ Ça va. كلشي بخير؟ والله الا لاباس، غتفضلي. الحمد لله، انا معاك. دابا بغيتك تعطيني واحد الخلاصة في واحد الموضوع ديال التواضع، بنادم اللي كتواضع معاه وكيكون ما كيستاهلش كتواضع. مثال: من تواضع لله رفعه. ومن تواضع للعبد دفعه. فرعه واقيلا. فرعه، دفعه، خواره، اللي بغيتي. عمرك ما تواضعي مع شي قمخو، تواضعي مع امك وباك. لا، ولكن كتقول حشومه غادي نتعامل. حشومه، حشومه مرت الشيطان. Oui، راه حنا عارفين، ولكن في الاخر بنادم اللي كتواضع معاه كيبغي يركب. ولا نتواضع معاه بزاف على دين المعنى، نتواضع. طلع على السما، اللي بغاك يتبعك للجبل، واللي بغاك يبغاك كيما انت، بتواضعك ولا مساء الخير سهام. بعدا ما شكون كيصيفط لهم الورد؟ غير كيطلعوا واش الورد كيعطي تيك توك فابور. مساء الخير زينة، لا لا.